جايز، مرحبا بكم معايا في فيديو جديده. سمحوا لي بزاف على التعطيله وسمحوا لي حيت غبت عليكم وما بقيت عاود حتى شي فيديو. صراحه هاد يعني مؤخرا مشغوله بزاف وعندي بزاف د الحوايج او ميم طون. هذا الفيديو اللي كتشوفوها ديجا صورتها هذه تقريبا واحد شهر ونص. مالوغوزمون فاش جيت ندير المونتاج لقيت كلشي تمسح ليا، دونك دابا عاودت ازيرو. وكنعتذر من لا مارك اللي تعطلت عليهم باش نحط لا فيديو. دونك بلا ما نزيد نطول عليكم اكثر، اليوم غادي يكون اول ديال لو سيت نيو شيك اللي غادي نشارك معكم الحاجات اللي اختاريتهم وتوصلت بهم. فيهم بيجامات، فيهم شي حاجات ديال ديكوراسيون، فيهم بزاف الحوايج. دونك بقاو معايا باش تشوفوا كاع داكشي اللي خديت من عندهم. الوغ اول حاجه غادي نبداو بها هما البيجامات. غادي نحاول نقول لكم لي طاي اللي انا خديت وشحال كنلبس ابيتوالمون باش تعرفوا شويه الا بغيتو تاخذوا منه كيفاش ديروا وشنو تاخذوا في لي طاي. اول حاجه غادي نوريها لكم هي واحد البيجاما اللي كتجي في الغوز بال بحال هكذا. الثوب ديالها كيجي خفيف بزاف ورطيطبه. عرفتوا هذه سي ان كو دو كور ملي وصلتني وانا حماقيت عليها ولبستها فريمون بزاف. دايره بحال هكذا. دو توت فاصون غادي تشوفوا كيفاش كتجي ملبوسه. فكيجي كما قلت لكم الثوب ديالها تري فلويد رطب. الربيع والصيف جاي، دونك جو مي سوي دي هادي غادي تصلح ليا مزيان. اون بليس دو سا هادوك لي موتيف اللي جاو فيها هكذا امبريمي فيهم دي بيتيت فلور معاهم دي زيل حتى هما مرسومين. anyways فريمون هاد البيجامه هادي عجبتني بزاف. اما بالنسبه لاطاي فخديتها في لاطاي ام وصراحه جاتني هي هذيك. دابا كنت غسلتها زعما صبنتها وعاودت لبستها شويه بحال تجمعات بحال صغرت على اللي كانت. مي جو بونس مع تلبس تطلق اكثر عاد غادي تبان حيتاش الثوب ديالها بحال الا تيلمون رطب شويه تتكمش. دونك خصكم فريمون تصلحوها باش تجيكم طايحه اكثر وتجيكم زوينه اكثر في اللبسه. مي انا اونيتمون هادي عجبتني بزاف وحماقيت عليها. ثاني ارتيكل اللي غادي ندوزو ليه اولا ثاني بيجاما هي هادي اللي كتجي في هذا الثوب هذا بحال الفلور وحتى هي في الغوز. هذه ماشي غوز بال مي واحد لو غوز فيو غوز داير بحال هكا. كتشوفوا اللوينات ديالها بحال اللي تتبدلوا. فهذه فريمون اللون ديالها زوين، حتى الثوب ديالها زوين، لا طاي زوينه زعما جاتني هي هذيك. صراحه خصكم غير تعبروا القياسات ديالكم وتشوفوا واش مطابقين مع لو سيت ولا لا، حيت دي فوا يكونوا لي طاي ماشي بحال لا طاي ديالكم اللي كتلبسوا ابيتوالمون. فانا هذه خديتها في الاكس ال باش يلاه جاتني هي هذيك، حيت عبرت القياس ديالي لقيته كيجي مع لا طاي اكس ال. دونك هذه حتى هي غزاله وزوينه بزاف وعجباتني، وتا الثوب ديالها رطب ويعني دو تري بون كاليتي. ما كتبانش زعما اون ديري با ديال دي سيت هكذا سميتو، مي صراحه عجبتني بزاف وكنصحكم بها. حاجه اخرى اللي غادي نوريها لكم دابا بعيدا على البيجامات واللي هي واحد الهودي اللي دابا كنشوفوهم ولاو طوندونس بزاف، سورتو هذا اللون هذا اللي دايوغ لابسه اليوم ليله. فخديت فيه هذا الهودي هذا اللي كيجي بحال هكذا. انا راه ما تيبانش مزيان، هو راه قريب صراحه هذا شويه غوز عليه، مي هذا فريمون اللون ديالو الثوب ديالو حتى لا كاليتي ديالو واعره. شوفوا شحال غليظ من هنا، فريمون زوين بزاف. وتا هذا كيف ما قلت لكم فلا طاي ديالتو جو بونس هذا ام. غادي نتاكد ونقول لكم دابا فعلا كان لا طاي ديالو ام. يلا شفتها. المهم هذا حتى هو عجبني بزاف والثوب ديالو فريمون غليظ و ميم طون من الداخل رطب بحال الا مبطن. جو سي با واش غادي تقدروا تشوفوه، غادي نحاول ندير لكم الفوكس عليه. هانتوما كي كتشوفوا ففريمون الثوب ديالو غليظ، ماشي داك الثوب اللي كيكون رقيق، او ميم طون من هنايا رطب بزاف. بيرفكت يعني ما نقول. حاجه اخرى اللي غنوريها لكم هي واحد المونطو. غادي نحاول نوريه لكم هكذايا. هذا في لاطاي اكس ال، حتى هو خديتو بغيتو يجيني اوفر سايز. دائما خصكم تاكدوا من لي طاي من القياسات وداكشي. حتى هو غادي تشوفوا هذا ملبوس. فهذا واحد المونطو نوار فيه صديفه وحده باش كيتجمع. صراحه هذا عجبني بزاف. سخيخ واخا الثوب ديالو غادي يبان لكم انه ما غليظش بزاف زعما نورمال، ولكن من الداخل ما فيهش تبطين، يعني ماشي من داك النوع اللي كيكون مبطن، مي كيجي بحال هذا الشكل هذا. الجياب ديالو فيه جوج ديال الجياب بحال هكذا وطويل كيجي تقريبا فوت الركبه واقيلا الا بقيت عاقله.
وهادشي ما كان. حاجه اخرى اللي خديت هما واحد لي بانطوفل، هما هانو حتى هادو غزالين بزاف، لا كولور ديالتهم زوينه، اي حاجه غادي نقول لكم ان كود كور حتى همايا رطيطبين، اي حاجه بغيتو تقولوها. خديتهم هادو في لاطاي 37 وصراحه جاوني هما هادوك نيشان، لاطاي ديالي نيشان اللي كنلبس هي هذيك جاتني. حاجه اخرى اللي خديت هو هاد رينغ لايت، هو ماشي رينغ مي جا على شكل مربع، فيه هدايا سوبور ديال التليفون، وهاد التريبي انا اللي زدتو ليه ما كانش معاه التريبي، وكيجي على هاد الشكل هذا، فيه كيتشعل من هنا. غادي نحاول نشعلو لكم باش تشوفوه. فيه 3 نيفو ديال الضو وثلاثه الاشكال ديال الضو. الوغ كيف ما قلت لكم غادي نشعلوه. الوغ كيجي بحال هكذا. غادي نحاول نوريكم لي 3 نيفو ديالو ديال الضو اللي فيه. الوغ غادي نزيد في الاضاءه كيف ما كتشوفوا. غادي ندوز للصفوريه، الضو صفر. كاين هذا بحال ابيض بزاف كيبان لكم بحال الازرق. هادو هما 3 ديال الانواع ديال الضو اللي كاينين فيه وحتى لي نيفو ديالهم. حاجه اخرى اللي خديت هي واحد الطابي اللي غادي تشوفوه دابا معايا في لا فيديو، اللي كيجي حتى هو صراحه رطيط بزاف، وحتى القياس ديالو جاني هو هذاك مع لي سباس اللي كنت بغيت نحطو فيه. وصراحه تصدمت من لا كاليتي ديالو حيتاش فريمون رطب بزاف بحال شي نونوس. غادي نوريكم دابا هنايا كيفاش كيتقلب وكيفاش الظهر ديالو، وباش زوين خفيف بزاف، يعني يمكن لكم تنقلوه ولا تديوه فين ما بغيتو بلا ما تبقاو ترفدوا له الهم او لا يجيكم ثقيل ولا شي حاجه. فريمون خفيف بزاف وبراتيك باش تنقلوه من بلاصه لبلاصه. حاجه اخرى اللي خديتها هو واحد لو باني اللي نورمالمون كيصلح باش زعما تغطيو به لي بو ديالكم ديال لي بلانط. فهذا هو لو باني اللي خديت. كيف ما كتشوفوا كيجي هكذا، المهم كيجي بحال هكذا. كاينين فيه بزاف ديال لي طاي، 3 ديال لي طاي باش كتقدروا تغطيو به على حساب لو بو واش كبير ولا صغير. وراه كيتجبد غير انا دابا حيت ما مستعملاش دونك راه بحال مبزط شويه يعني هكا، مي نورمالمون تيكون هكذا فهمتوا كيقدر يطوال اكثر. المهم هذا هو لو باني. نحاول ندير لكم واحد شويه الكلوز اب باش يبان لكم الديتيلز ديالو كيفاش كيجي. صراحه هذا لو باني عجبني بزاف وجا مع ستيل ديال الدار. وبهذا كنكونوا سالينا لا فيديو ديالنا. كنتمنى تكون عجباتكم ويكونوا كاع هاد لي زارتيكل اللي وريتكم عجبوكم وخديتوا هكذا فكره على شنو يقدر يكون عندهم في هذا لو سيت. ما تنساوش تخدموا الكود برومو اللي غادي نخليه لكم هنايا باش تستافدوا من خصم، باش الا بغيتوا تشريو شي حاجه كتستعملوه في اخر ايطاب ديال البايمون باش هكذايا يعني تستافدوا منه. كنشكركم على حسن المتابعه وكنضرب لكم موعد في فيديو جايه. ما تنساوش تهلاو فراسكم وبسلامه.